صباح الخير عليكم المتتبعين في يوم جديد في اليوميات ديال العروبيه. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم. المهم انا غتلاحظوا بانني لاصقه غير في الطبيعه، اي حاجة فيها طبيعة ولا طبيعية غادي نشاركها معكم. المهم ان شاء الله غادي نشارك معكم جولة حدا الدار، غادي نبدا معكم على بركة الله. هذا شجر ديال الزيتون، نمشيو للجرده شوفوا شنو كاين فيها. نجيب الشبكة، داكشي اللي كاين نعبروا فيه الشبكة. تما كاينه الشجرة ديال الكرم، شجرة الكرموس. هذه شجرة ديال التوت، ماشي وقت التوت دابا. هذه حامضه، هذا الليمون، وهذيك حتى هي ليمونه. شوف هنا منين ندخل. هذه مشماشه، هذه شجرة الحامض، باقي ما طابش، هو باقي خضر. كي عاش منين ندخل هنا، لها الباب. شجرة الحامض، هذه شجرة المشماش، تا ماشي وقتو دابا. هنا كاين بير مسدود، وهذه الكرمة، هذه ما عرفتش شنو هي، ما عرفتش دير بحال العرعار، كاين العرعار وقيلا تينوض غير في الارض. هذه شجرة، المهم هذا ما عرفتش شنو هو. هذه شجرة ديال السفرجل. اذا نبداو بالسفرجل هو الاول. بسم الله. تبارك الله ما شاء الله. هي واحدة اخرى. حيدو هذه حتى هي. الحامض هذه بان لي فيها باقي خضر. نمشيو لواحدة اخرى، نمشيو بلاصة واحدة اخرى حتى هي فيها الشجر وفيها الحامض. نحيدو الحامض من تما. هنا عاوتاني كاين هي الشجرة ديال الزيتون. هذه هي اللي غنجيو ناخذ منها دابا الليمون. هذا واخا تيبان هكا راه حلو، واخا تيبان هكا ما طيبش، يعني ماشي صفرا كلها، ولكن راه حلو تا هو. حيد واحدة اخرى. هنا يلاه تيطيب باقي. هذا واقيلا هذا الماندارين، لا وقيلا الماندارين، المهم ما عرفتش شنو سميتو هذا. يعني واخا ناكلو هكا خضرة يعني حلو. وكاين هذا ما تيوجد حتى للصيف. هذا اصلا شو باقي قاصح، ما فيه لا مال حتى شي حاجة من الداخل. وهذه شجرة الحامض نعاود ناخذ منها حتى هذه طيبة. هي واحدة اخرى حتى هي كذلك طيبة. وواحدة اخرى راه هي لداخل. هي انا تنعمر في الزاد. نمشيو نشوفو بقية ديال الشجر اللي كاين. هذا كله الليمون. كاينه هذه مزاح، هذه شجرة المزاح ما فيهاش دابا، ولكن انت تعطي حتى هي المزاح. هذه الشجرة ديال الليمون اللي ما تيتكالش، ما عرفتش شنو سميتو، اللي تينوض في الزنقة. كاينه هذه وكاينه هذه صغيرة. وهنا نجي نوريكم شنو مخبي هنايا. هنا كاين عرفتش منين غندوز ليها، نمشيو من الجهة الاخرى. قرعه فيها الشوك. فيها الشوك. نوريكم واحدة اخرى فين مخبيه. هي واحدة اخرى، هذه صفرة هذه. وهذا الجدر ديالها باقي خضر. نكملوا الجولة. هذه الداليه ديال العنب، كرمات. هنا النعناع والمانتيه. بالحق مع البرد دابا تيبدا يعكز، ما تيبداش ينوض. هاي المانتيه، المانتيه هي هذه. وهذا النعناع، هذا النعناع ملقم، بقى غير شوية هنايا. منين جينا الليمون، ها القرعة، هذه مشماشه، وهذا الرمان. نجيو الرمان دابا، هذا هو اللي جايين ناخذ منه حتى هو. بسم الله. شوف هذه واكلين الفريخات. شوف عاوتاني وحده لداخل. تبارك الله ما شاء الله. واحد الجوجات صغيورين توأم. ها هما كل شجرة ناخذ منها البركة ديالها. شوفوا هذه عاوتاني. تبارك الله. شوفوا هنا هادي. الدجاج. وهذه الشيبة، ها هي الشيبة. تبارك الله ما شاء الله. ناخذ منها حتى هي تبارك الله الجدر ديالها كبير. شوفوا الجدر ديالها، ما عرفتش يبان لكم مع الشمس ولا لا. دابا حنا جينا اللور ديال الدار. هذاك اللي هي الشاطو ديال الماء. وكاين مسجد مدرق بهاد الدار هادي. هادي هي الجرده اللي فيها الرمان الشيبة. وهذا الرمان تبارك الله ما شاء الله. واخا الصراحة فيه اللي مطرطق بحال هذا، هي باقا في الشجرة ولكن خاوية من الداخل. وفيه اللي خاسر حتى هادي خاوية حتى هي، هادي حتى هي خاوية. وكاين تبارك الله اللي ما شاء الله. هاي الشبكة ديالنا فين خليناها. دابا غنمشيو نقشروا الرمان. غادي نوريكم واحد الطريقة زوينة اللي تيتقشر بها الرمان. الصراحة يعني ما صعيباش بالنسبة للناس اللي ما تتبغيش تبقى تقشر الرمان. كما تتشوفوا معايا هنايا، يعني تتقطعوها من جوج الجوايه. هاي قسمتها على جوج. صافي تحاولوا تحلوها واحد شوية من الداخل وتتبداو تضربوها هكا بموس ولا بشي حاجة وتيتساس الرمان بسهولة. ها نتوما يعني في ثواني معدودة خوات الرمانه كلها من الداخل. وهذا الرمان هذا ديال البلاد ما شاء الله عليه، يعني اش يدير اليدين راه ما نعاودش لكم. سبحان الله، رمان بلدي ماشي هو الرمان العادي. صبغ لي يديا مزيان ولكن الحمد لله شبعنا فيه. وهذه ليمونه نافيله، في الفيديو قلت لكم ماندارين لانهم تيتخلطوا ليا. المهم هذا النافيل واخا تتبان لكم خضرة شوية ولكن حلو بزاف. المهم هذه الطريقة اللي بغيت نوريكم ديال الرمان. وصلت معكم النهاية ديال الفيديو، تنقول لكم تابعوني باقيين فيديوهات جداد ان شاء الله، والسلام عليكم.